اهبد. اهبد. من عالجنب. ده ما كرش في الدلدلة وبدأ يعوق تحركي وشكله أصبح مزري ومهزلة يزداد منه تحرجي. عذرا يا طبيب السنة قد حاولت الالتزام بما كتبته لكنني لم أستطع. ها سيدي بتاعك ده، وانت بتتناك في كل حاجة، وانت بتروح عند خوالك يا جدو يا جدو يا خلجحبه يا جدو، وبتتناك بتتنشنش يا خلجحبه. حبيت اطلع ببث سريع على مود اقول له هذا شو اسمه هباد هبودي 110 101، شو اسمه بعد سمير مناعي. 48 ساعة صار لي اقول لكم واتحداكم، وتهديد صريح وواضح. خواتي القحبة ليش ما تجاوبوني؟ لانكم جبناء خنثاء مخنثين اولاد شراميط. وانا تابعت عند هذا بن حفصة اليوم، بس اريد اشوفك راح تطلع وتجاوب. لا، ما عنديش الوقت، انا مع اصحابي. مع اصحابك، قاعدين يجون بيك اصحاب. اطلع ابن القحبه واعطيني الزمن وتوقيت وانا جاي لك مثل ما قلت لك البارحة واولت البارحة. ليش ما تجاوب؟ لانك فعلا مخنث ابن قحبه. وقلت لك سوف اتي مع ثلاث شخصيات فقط في سيارة واحدة، وانت تعال مع 10 20 مو مشكلة، راح اخذ انا احتياطاتي ايضا. الشغلة بسيطة جدا، تحدي واضح وصريح، وتحدي هذا لكل يوتيوبر. وقلت لك هذه فرصة تاريخية على طبق من ذهب انا اقدمها لك، ان اختفي من هذا اليوتيوب اذا ما سويتها. اكو اكثر من هذا الشيء؟ جالس تكتب والله ما عنديش الوقت، انا مع اصحابي. نتقحبن على ابوك لابو. لعد عندك الوقت لما تسوي هذه الحركات الزفره مثل شكلك الزفر، وراح اشوفك شنو رجلي، ها شلون تدخل بيك. ها يلا ها اسرقوا اسرقوا، ها شوف ها طلع لكم هارون، اسرقوا يلا. اخوتكم لا نيشها يا خوات القحبه، لا نيشها لخواتكم يا خوات بلعت العيوره. اريدكم بس تسرقون هذه الصور وتنشروها باي مكان، okay؟ هذا هو هدفي. ها وراح لما اطلع لكم خشبه حلوة. اسمعوا اسمعوا، لما اطلع لكم يا خوات القحبه صدقوني هذاك الوقت والله لا احط كل امكانياتي الا اسحلكم، انت يا ميسة وانت يا كحل. كل امكانيات اللي عندي ماليه، يعني الصداقات اللي عندي، صدقني راح اكون شرير جدا، بس ما اريد اكون لهذا. صدقني راح اسحلكم، مو اسحلكم يعني سحل، راح نشوف راح نشوف، بس بدي فلوس. تعرفون انت خاصة ببلداننا تحل الحديد، okay؟ يعني تصور يا بنت عطيات الشرموطه، انا اجيب مصر زين واجيب واحد، ها يعني مو تعرفين من هذول جماعتنا، ها المخبرين وهاي، ها بعطيه $1000، اقول له جيب لي هاي معلومات اريد اسوي لها هاي، روح نسحلها. $1000 بسيطة يعني شغله بسيطة.